السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سامر إسلام بولي من سوريا. تولد عام 1963. كاتب وباحث ومحاضر في الدراسات القرآنية. إلي حوالي 20 كتاب متوزعين ما بين الدراسات القرآنية والدراسات اللسانية، وفي جزء منها فلسفي. هل الختان حكم ديني وواجب شرعا؟ والجواب ببساطة لا، ليس حكما شرعيا، ولا هو تشريع من الدين الإسلامي إطلاقا، ولم ينزل بأي كتاب إلهي فيما نزل سابقا، وإنما هو تشريع يهودي ودخل إلى الثقافة الإسلامية واندس في المراجع، وأتى من خلال ممارسات القبائل الأفريقية البدائية، وانتشر فيها ووصل إلى ما يسمى الدول في شمال أفريقيا، الدول الإسلامية. طبعا عندما نقول الختان نقصد به ختان الذكور والإناث، وهو بتر جزء من العضو التناسلي بتفصيل معروف. انتشر هذا الختان في العالم الإسلامي كله قاطبة كعادة توارثت وتتابعت في الأمة ولا أحد يناقشها، بينما لو أتينا إلى القرآن وتلوناه من بدايته إلى منتهاه لا نجد ولا أي نص يشرع الختان، لا للذكور ولا للإناث. وهذا يدل على أن الختان أمر أتى من خارج القرآن. والقاعدة الأصولية في الدين الإسلامي تقول: الأصل في الأشياء الإباحة إلا ما ورد النص القرآني بتحريمه. ومقابل هذه القاعدة أيضا تقول: لا تكليف إلا بشرع، بمعنى لا يحق لأي إنسان أن يوجب ممارسة سلوك معين وجوب شرعي إلا بنص قرآني. هاتان القاعدتان هما العمدة في الفقه الإسلامي، فأي إنسان يريد أن يحرم ما أحل الله هو ملزم أن يأتي بنص قرآني ينص على التحريم. أي إنسان يريد أن يوجب شرعا سلوكا معينا هو ملزم أن يأتي بنص تشريعي ينص على وجوب هذا الحكم. وكون الختان كطلب ممارسة لا يوجد له نص قرآني يوجب ممارسته، فهو إذن ليس حكما دينيا، وإنما هو حكما أتى من خارج الدائرة القرآنية، يعني حكما ليس دينيا، أتى من خلال ممارسات يهودية ومن قبائل أفريقية بدائية كما هو معروف. فإذا الختان ليس حكما شرعيا، وما أتى في الروايات هو مدسوس على الثقافة الإسلامية، كالرواية المشهورة أن النبي إبراهيم قد اختتن وهو في 80 من عمره بآلة اسمها القدوم، وهي آلة زراعية للحفر والتنقيب الأرض. وهذا أمر طبعا يعني شبه غير معقول أن يختن الإنسان نفسه وهو في سن 80، وهي على كل رواية مكذوبة. والرواية الأخرى التي يستدل بها من يقول بأن الختان هو من الشرع الإسلامي يعطيه حكم ما بين الندب والوجوب دون أي برهان، أن الختان 10 من الفطرة، ينزل تحت 10 أمور من الفطرة، وهي مدسوسة بين هذه الأمور. يعني 10 من الفطرة هي الممارسات والسلوكيات التي يمارسها الإنسان دون تعليم أو توجيه، كقص الأظافر والشعر وكالنظافة. إذا لاحظتم هذه الأمور الفطرية هي متعلقة بأمور نامية في الجسم، فالإنسان بطبيعة الحال يعني يتضايق من وجودها فيقوم بإزالتها، كقص الأظافر، أو أشياء تتعلق بالنظافة فأيضا الإنسان بطبيعته يمارسها. أما الختان أين ينزل؟ لا هو شيء نامي تستطيع أن تزيله، ولا هو شيء له علاقة بالنظافة، هو عمل جراحي، ولو كان ربما عمل جراحي صغير، ولكنه عمل جراحي يترتب عليه نزول دم، يترتب عليه حدوث ألم شديد، ويستحيل أن يكون هذا الفعل سلوك فطري منذ قدم التاريخ. وما أكثر الحوادث التي حصلت نتيجة هذا الفعل المشين من التهابات، من بتر لجزء كبير من
العضو التناسلي، وأحيانا تصل الحالات إلى الوفاة. الدافع لهذا الختان عند اليهود وعند بعض القبائل الأفريقية هو دوافع دينية أو دوافع جنسية لكبح الشهوة الجنسية عند الذكر أو الأنثى. فلذلك لا يوجد ختان للذكور أو الإناث في القرآن إطلاقا، وهو حكم أتى من خارج القرآن. رب العالمين خلق الإنسان في تقويم كما قال: ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. فما خلق الله عز وجل شيء زائد حتى يقوم الإنسان ببتره أو تعديل ما خلق الله، فهذا اعتداء على الجسم البشري وتغيير لخلق الله عز وجل. فإذا الختان الأصل فيه عدم الحكم الشرعي، هو خارج من دائرة الدين، وبالتالي يناقش من باب هل هو ظلم واعتداء على الجسم البشري أم لا. الواقع أنه ظلم واعتداء وعنف على الجنس البشري، يسبب آلام كثيرة على الصعيد الجسمي والنفسي، ويسبب خسارة في عملية ممارسة العلاقة الجنسية بين الطرفين كما هو معروف في العلم. ولذلك يصنف من تحت الأوامر المنهي عن ممارستها وليس الإباحة، لأنه الأصل أن حرمة الجسم البشري وعدم الاعتداء عليه، فإذا يوجد نهي عن ممارسة تلك العادة. طبعا النقطة الأولى هو نفي عنه أنه حكم شرعي، النقطة الثانية نفي حكم الإباحة عنه لأنه هو ظلم وعدوان على الجسم البشري. نعم، فإذا الحكم للختان منهي عنه في الدين الإسلامي، وهو مشرع من خارج الدائرة القرآنية، ويجب على الأمة الإسلامية أن تنتهي عن تلك الممارسة وأن لا تتبع اليهود وبعض القبائل الأفريقية البدائية. وشكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله.